مرحبا يا احلى ام مازن. اهلا مازن. سعيدة ام رامي. مرحبا ام قاسم، كيفك؟ كيف صحتك؟ كيف صحتك؟ رمزات كيفك؟ اهلا وسهلا شاد، كيفك؟ مرحبا ام زياد، اهلا وسهلا حبيبي. كل أم استشهد ابنها هي مش بس أم شهيد، هي أم لكل الوطن.